Bonjour, صباح الخير عليكم. J'espère que vous allez bien, j'espère que كاع راكم ملاح. كريمو عميتها 15 jours بلا فيديو، طولت. كل خميس 7:30 يلحقوا les messages، واش كريمو ورا فيديو تاع اليوم؟ الخميس الجاي واش كريمو ورا فيديو تاع اليوم؟ والله غير ça m'a fait un très très grand plaisir، merci beaucoup، يعطيكم الصحة. طولت parce que رحلت، دوكا راني في une ville اللي بعيدة شوية على مونريال بواحد on peut dire 45 minutes، 50 minutes en voiture هكذاك. تما خرجت على مونريال، راني في une petite ville يا ودي بزاف شابه، ال calme، السوسطا، الخلوي، سيليما، والله غير متعه. نروحو نديرو تحويسه خفيفة، هاي نروحو نضربو فيها جولة. تبع تبع شريكي. كيما راكم تشوفوا يا les artistes، كريمو رحل بدل لها دويره. C'est juste parce que l'endroit اللي نقرا فيه ماشي genre في مونريال، خارج شوية على مونريال. تما شقوه كل يوم صباح تروح في transport ولا تعاود تولي. لو كان تروح في transport تضيع الوقت، تستقام لك واحد ساعة ونص ولا قريب 6 سوايع، تروح صباح وتولي عشية، تما شقوه. ولو كان تروح بطونوبيل تعاود تولي بطونوبيل كيف كيف، تما تولي تخدم على l'essence كدا. تما j'ai décidé قلت نروح نسكن سوا سوا قدام وين نقرا، هكذاك خير، هكذاك شغل راك شايف هذيك ايامات lycée تاع تنوض ربع ساعة قبل الوقت كدا تلحق، هكذاك راني عايش خلوي. وانتوما احكوا لي انتوما كيفاش ça va، واش راكو دايرين فيها، كيفاش الحالة، كاش جديد، وراكم لاحقين في les démarches. انا ماذا بيا دوكا كاع تقولوا لي في les commentaires وراكم لاحقين في les démarches. جميع واحد يشوف هاد la vidéo parce que c'est important باش نعرف كيفاش ن organiser les vidéos، باش نعرف كيفاش ندير الحالة، شايف، باش نعرف كاع هاد العفايس. تما لازم كامل دوكا في les commentaires قال وين راك لاحق في l'étape تاع les démarches، est-ce que هذا وين بديت، est-ce que راك في النص، est-ce que راك تسنى في papier فلاني، باش هكذا نقدروا ن organiser و الحالة. À part ça انا دوكا راني خرجت، دوكا شحال كملت قرايه، دخلت للدار قهويت كدايا، reposé ت شوية. دوكا راني خرجت عندي واحد زوج عفايس نديرهم، نروح ن imprimer CV ونروح ن déposer. هنايا ما نقولكمش خدمة ناقصه بزاف، mais شغل ماشي disponible كيما مونريال parce que certes مونريال c'est une grande ville وكامل. نروحو دوكا تمتم نستيكيو CV ن imprimer وه en attendant نحكيو. ال sujet تاع اليوم كاع كنتو تسناو. ال sujet تاع اليوم très important. Le sujet تاع اليوم c'est la question اللي دايما تتعاود، يا كريمو شحال ندير دراهم، يا كريمو شكون هما les garants، يا كريمو كيفاش نقسم dossier، يا كريمو وين نحط دراهم في ال compte تاعي ولا في ال compte تاع ال garant، يا كريمو شنو هما les papiers nécessaires، يا كريمو garant تاعي يخلص كذا est-ce que مليحة، garant تاعي يخلص كذا est-ce que مليحة، garant تاعي هامليك les revenus تاعو كيفاش ندير كذا كذا كذا. هاد العفايس كاع répondre يو عليهم اليوم. تسمى كي تخرج من la vidéo تاع اليوم راح تكون prêt باش دير le dossier financier ديالك، اللي هو pour moi l'une des choses les plus importantes في la demande تاع ال permis d'études تاعكم. C'est très important l'équipe، الا تضمن dossier financier ضمنت كلش، شايف، c'est très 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 important. تسمى تبع هاد la vidéo حتى الاخر، concentrer و لها وان شاء الله فيها خير. Let's go. Bon كريمو ما عندوش بزاف زهر، لقيت la bibliothèque هذيك مغلوقه، c'est dommage، ما حش ن imprimer CV اليوم، donc ما حش نحطوه اليوم، ما راح تطول الحالة ثاني encore. علاش؟ واحد خصو خدمة، خصو شي دريه ما كذا، معليش c'est pas grave. Bon حبيت نريح، علاش نريح؟ Parce que هاد le dossier financier il est très important، هاد le sujet تاع اليوم il est très important. تما راني حاب ن demander جميع واحد فيكم راه يشوف هاد la vidéo، quel que soit انتي ولا انت اللي راكم تشوفوا فيا، روحوا جيبوا ورقة وستيلو وروحوا قابلوني، قابلني ونقابلك. لا لا شوية sérieux l'équipe. علاش راني نقول لك قابلني ونقابلك؟ Parce que اليوم لازم راح ترفد كريمو، يعطيك ترفد شغل ما تعيش كاع راسك. Bon la situation financière تاعك في le dossier تاع ال permis d'études راح نقسموها ل 3 parties. Première partie. la paperasse، وشنو هما الورق اللي لازم يكونوا في le dossier financier. La deuxième partie, la distribution d'argent، كيفاش تقسم دراهم على les comptes وشحال لازم لك دراهم. Troisième des choses, des astuces تاع كريم اللي درتهم انايا والحمد لله صدقت. Bon، الحاجة الاولى نبداو في la paperasse. واش لازم لك ورق في ال dossier تاع ال permis d'études؟ ال dossier تاعك انت، le dossier financier تاع l'étudiant، يكون فيه attestation de solde و relevé de compte تاع 3 mois اللي فاتوا تاع البنك. هذا ما كان، زوج عفايس، attestation de solde، relevé de compte. Bon، خلينا نبدا. ال garant ديالك واش لازم يكون عنده؟ لازم يكون عنده pièce d'identité، لازم يكون عنده ورقة اللي ت prouver lien de parenté بينك وبينه. هذا الا درتو un membre de votre famille، par exemple fiche familiale، الا درت جدك ولا درت عمك ولا درت عمتك ولا حاجة هكذايا، peu importe، المهم لازم ورقة اللي ت prouver lien de parenté. حاجة deuxième. حاجة troisième، اسمه الحالة تاعو في الخدمه. واش لازم لك؟ Les trois dernières fiches de paie. كي dit fiche de paie، لازم تجي معاها attestation de travail، وكي نقول attestation de travail، donc لازم تجي معاها affiliation CNAS، باللي هاد العفسة فيها l'assurance. هادو ثلاث عفايس الخدمه. دوكا نروحوا لل compte. واش لازم؟ لازم يدير attestation de solde، relevé de compte، attestation de solde، relevé de compte. ومن بعد كاين ورق supplémentaires من تحت. شنو هما؟ D9 pour tous كاع les garants، هذا c'est très important. ومن بعد عندنا attestation de don، attestation de don اللي يقول فيها باللي كي ودي انا فلان بن فلان مديت la somme d'argent هذه لهاد l'étudiant afin de financer ses frais de scolarité في كندا ولا afin de financer ses frais de subsistance في كندا. Attestation de don، ما ديرش غير شغل، شبحها شويه، شايف؟ دير حاجة شابه. مور attestation de don عندنا déclaration sur l'honneur. Déclaration sur l'honneur، انا شكيت ما يديروهاش كاع les garants. ديرها الا درت باباك ولا les parents تاعك ولا زعما les grands-parents. Déclaration sur l'honneur، شغل دير اسمها شباب، déclaration sur l'honneur تسمى شابه، يقول باللي فيها je soussigné monsieur فلان بن فلان، باللي انايا راح نتكفل بهذا l'étudiant، باللي هو وليدي وراني راح ندير له وراح نحط له دراهم في ال compte، et cetera et cetera. مور déclaration sur l'honneur يجوا les biens، par exemple acte تاع الدار، par exemple acte تاع تراب. هادو ما تراديوزيوهم تانيكا، c'est très important. كاع الورق يكونوا traduits en français، كاع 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 traduits en français، كاع sans exception. ومن بعد موراهم فوقهم كامل كاين واحد الورقة يعيطوا لها déclaration des biens et des revenus. على بالي بلي هاد la première fois كنت تسمع هاد العفسه، ما تقلق ما والو. Déclaration des biens et des revenus، c'est simple، هادي من بعد نحكيو عليها، خليها في كي تجي في وقتها نحكيو عليها. Donc en principe, tout ce qui est paperasse هضرنا عليه، هضرنا واش لازم يكون عندك، واش لازم يكون عند garant تاعك، et cetera. دوكا نروحو la deuxième des choses. La deuxième des choses, c'est كيفاش نقسم دراهم في ال compte، شحال نحط في ال compte تاعي، شحال نحط في ال compte تاع les garants تاعي. انا pour moi، في ال compte تاعك انت en tant qu'étudiant ولا en tant qu'étudiante، حطوا les frais de subsistance plus autres. شفت كي تكون تعمر في ال formulaire تاع permis d'études، تلقى مكتوب frais de scolarité، frais de subsistance، autres. هذوك autres مع les frais de subsistance حطهم كيف كيف. Frais de subsistance, c'est الدراهم اللي راح تعيش بهم، autres, c'est supplément واش راح تصرف الايامات الاولين تاعك، et cetera et cetera. هذه هي تجيك équivalent تاع 13,500 dollars canadiens. Donc في ال compte تاعك دير une somme de 13 500 dollars canadiens ولا l'équivalent en euros، en dollars américains، en dinar، en كيما تحب. المهم ديروا هاد la somme في ال compte تاعكم. هذا هي ال compte تاعك. في ال compte تاع ال garant واش دير؟ دير les frais de scolarité، احكمهم اقلبهم ولا ديرهم la même somme، ديرهم في ال compte تاع ال garant. الا عندك deux garants تحب اقسمهم، اقسمهم. Donc هاي ليك كيفاش نقسموا les comptes، c'est très simple، ماشي كاع compliqué الحالة l'équipe، حاله vrai سهله، vrai سهله، vrai سهله. دوكا نروحوا la troisième étape اللي هي quelques conseils. Conseil الاول، ça sert à rien ديروا بزاف دراهم في ال compte، ما عندها حتى معنى دير 500، 600 مليون، 700 مليون في ال compte، ça sert à rien ديروا بزاف دراهم في ال compte. حاجة deuxième، ça sert à rien دير بزاف les garants، دير زوج ولا ثلاثة les garants maximum، c'est suffisant، ça sert à rien دير بزاف les garants. حاجة troisième، كيفاش نقدر ن renforcer le dossier تاعي تاع ال permis d'études؟ نعاود نقولوا هذيك الورقة اللي قلت لكم عليها قبل، نبداو بها، déclaration des biens et des revenus. هذه وشنو هذه؟ La déclaration des biens et des revenus, c'est un résumé نديروه pour l'agent d'immigration باش يفهم la situation financière تاع le garant تاعنا، parce que à la base ال garant هو اللي راح يفينونسيك باش تجي تقرا هنايا، شايف؟ Par exemple بابك. هاد la déclaration des biens des revenus واش فيها؟ فيها les informations تاع ال garant ديالك. فيها يديكلاري شحال يخلص، يديكلاري وشنو هما les autres revenus اللي عنده، ويديكلاري وشنو هما les biens تاوعو. شفت لتحت درت acte تاع الدار، acte تاع تراب، كدا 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 كدا. شايف في هاد الورقة راح تكون résumé باش l'agent d'immigration راح vraiment يفهم la situation financière تاعك، و généralement راح تعاون بزاف. انا pour moi نكونسييكم حاجه، حوسوا على des garants اللي عندهم des biens، حوسوا على les garants اللي عندهم مدخول، par exemple عنده مدخول واحد اخر autre que la paie تاعو. هذه هي العفسة اللي راح تعاونك. علاش؟ par exemple اللي عنده دار يكريها، كراج يكريه، ماشينات يكريهم. راك تشوف هاد العفايس العام، هاد العام والعام الجاي والعام اللي موراه راح يجيبوا les revenus تاعهم. تسمى ça va rassurer l'agent كي يكون يقرا في ال dossier تاعك باللي هاد السيد عنده بنادم راهو في او في كتافو، وعنده بنادم موراه راهو financer فيه، وهاد البنادم ما عندوش غير salaire تاعو، راهو تاكل على بزاف عفايس واحد اخرين. parce que هي à la base les informations واش يقول لك؟ يقول لك باللي البنادم يقدر يخبي 30% برك من ال salaire ديالو. راك t'imagines؟ تسمى علاش c'est très très important لازم تبروفيو الدراهم اللي راكم دايرينهم في ال compte وفي ال compte تاع les garants. ça sert à rien دير 600 مليون وانت ماكش مبروفي منها، دير 500 مليون garant تاعك يخلص 4 ملايين، ça marche pas comme ça، شغل ما تجيش. راك شايف؟ انا واش نكونسييكم؟ ديروا دراهم في ال compte اللي هضرنا عليهم le nécessaire، وابروفيو منين جابهم ال garant. راك شايف؟ قال عنده revenu فلاني، قال جابهم من la source فلانيه، ابروفي. باع طوموبيل، راك شايف؟ ابروفي منين جاو دراهم وديرهم سوا سوا هكذا باش le dossier تاعك يكون clair. La chose la plus importante في le dossier de permis d'études، il faut qu'il soit clair et adéquat مع le profil تاعكم ومع le profil تاع les garants تاعكم. قد ما يكون clair، قد ما يكون simple، قد ما يكون باين، قد ما les chances تاعكم pour avoir le permis d'études راح يزيد. هذه ديروها مليح في بالكم، قد ما يكون clair قد ما les chances تاعك راح يزيد. قد ما يكون compliqué، خلوطه، relevé de compte ما يبانش مليح، les chiffres صغار، راك شايف؟ surtout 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 les relevés de compte، شفت وين كاين دراهم، وين كاين les chiffres كدا، لازم يكونوا يبانوا super bien. تسمى même دير حسابك كي تسكاني، هذا c'est un conseil، كي تسكاني بين مليح. على بالي بلي عندكم غير 4 méga، c'est limité، تسمى تبدا تنقص في la luminosité، تبدا تنقص في شحال يرفدو et cetera et cetera. بصح وين كاين les chiffres سكانيهم en haute qualité هكذا باش يبان. déjà شفت كي l'agent d'immigration يبدا يقرا في ال dossier تاعك لازم يرتاح، لازم يحس روحو à l'aise كي راه يقرا في ال dossier تاعك، ماشي مخلط ورقة هنا وورقة هنا، acte تاع دار منا، عاود تحته attestation de solde، عاود تحته، فاهم؟ لازم يكون الترتيب. وهنا نقدر نعطيكم un petit conseil، ديروا ce qu'on appelle sommaire، فهرس هذاك فيه les titres، ديروا قال garant de l'étudiant طاف طاف طاف، واش فيه؟ attestation de solde، relevé de compte، dossier de premier garant entre parenthèses père، واش فيه؟ فيه واسمو fiche de paie، وشنو هي؟ ماكش تبعها، ماكش تبع، attestation travail، affiliation CNAS، relevé de compte، attestation de solde، attestation de don. راك شايف؟ رتبهم، وكيما ترتبهم في ال sommaire رتبهم لتحت في الورق. تسمى ال garant تاعك كي يفتح ال fichier PDF ديالك déjà يلقى sommaire، ديك النعمه. هاد l'étudiant ça fait plaisir، sommaire هاوليك واش راح نبدلك، ومن بعد كي يبدا يطلع في ال PDF يلقى exactement الترتيب اللي عطيته له. راك شايف؟ ماشي شغل راح يكون vrai à l'aise وشغل الحالة تكون vrai claire. هاد les petits trucs هكذايا هما اللي يديروا la différence. ليكي عفايس صغار ما تنتبهوا منهمش هما اللي يديروا la différence est-ce que راح تجيبوا ال permis d'études تاعكم ولا لا. عفايس واحد اخرين، des conseils واحد اخرين، en principe je pense هضرنا على كلش، on a fait le tour. شفتو بلي c'est très facile، تقدروا ديروه وحدكم ولا ما تقدروش، تقدر توجد les papiers تاعك وحدك ولا ما تقدرش. الا تلفت لكم انستغرام تاعي كالعادة كريمو فلوكس، اللي ما لقاوهش يروحوا la description تحت يكليكي في ال lien يخرج direct في la page انستغرام. خصك موديل اروح نعطيلك، ما عرفتش دير attestation de don اروح نقول لك كيفاش ديرها، ما عرفتش تكتب déclaration sur l'honneur اروح نقول لك كيفاش تكتبها، ما عرفتش تستف les papiers اروح نقول لك كيفاش تستف les papiers. C'est facile l'équipe، وانايا je suis toujours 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 là pour. خصتك عفسه كونتاكتيني يا كريم، واني حاب هاد العفسة تعاوني فيها نعاون. ماذا بيا على بيها قلت لكم قبيلة قولوا لي كاع وين راكم حاصلين، وين راكم لاحقين في les commentaires في les étapes. هكذا باش نقدر نعرف. وروحوا الانستغرام، نقدروا نقصروا à l'aise ونفهمكم كاع واش كاين ونعطيكم كاع les techniques، نعطيكم كاع واش نعرف. انا ماذا بيا تجوا لهنا وتريحوا، راني مريح، نديروا قهاوي كدا سليمه، نريحوا، كلشي soleil، الشمس تهبط غير بالعقل. ماشي خير؟ ماشي هكذا خير؟ انا والله غير ماذا بيا كاع تجوا، وشغل نتمنى لكم كاع الخير اللي راكم تحوسوا عليه، نتمنى لكم كاع واش راكم حابين. اي حاجة واحدة اخرى في la situation financière نسيتها على الاخر، كاع لازم تروح demander دعاوي الخير. شايف؟ روحوا demandez قال les parents تاعكم، les grands-parents اللي راهم عايشين، n'importe quel واحد تشوف باللي يقدر يدعي لك، قول لي يا ودي ادعي لي بالخير وان شاء الله فيها خير. En tout cas l'équipe، en principe درنا كلش، en principe هضرنا على كلش. مبقى لي غير نقول لكم bon courage، bon courage، bon courage، تهلاو في روحكم، peace.